حبس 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 كيما راك، حبس كيما راك. بسم الله، السلام عليكم، ما عزك يا وجه الله. بسم الله، ما عزك يا وجه الله. العملاق اليوم داير لكم affaire في الشبوبي يا مدام، راح تتقلشي في رمضان. العملاق دار لك affaire في الشبوبي. الميزان تاع الكاطو 10 كيلو garantie، بال garantie يا مدام، 10 كيلو بالضمان، سومه هبيل، سومه 50,000 هبيل. la quantité كيما تحب. صحاب الجملة الله غالب، اعذرونا ما بقالناش جمله، بقالنا يا ربي واحد 500 حبه ولا 1000 حبه، راح نديروها détail للزبون 50,000 باطل بلاش يا مدام. الروبو هذا قال لك العظم يقلبوا غبرة madame، بال garantie السعر تاعو 150,000، سومه هبيل. الرحايه تاع القهوة ثاني سيفونه حاضره بقوه، سومه هبيل مدام. هذه تمشي 10 دقائق وتحبس، راح تقول لك 300 watts garantie. اهلا تربحوا، السومه تاعها 90,000، يعني سومه الشبوبي. جبنا لكم هذه يا مدام الشبوبي، الله يبارك، trois moules. هذه تخدم، راني نقول لك المكسرات، تخدم الكاوكاو، تخدم الخيار، الزروديه، ال fromage. madame ننصحك فيها بالبزاف. السلام، تحياتنا ناس باتنا، ننصحك بها بالبزاف. السومه تاعها راح تكون هبيل وتعجبك، 150,000 باطل بلاش. زيد نديك معايا مدام البرا هذا سيفونه inox من تحت، هذا ثاني سومته في الشبوبي، يجي من فوق بوردو من تحت inox. هذا premier choix مش deuxième choix، هذا ال premier choix. جبنا لكم ال batteur هذاك ما كانش اللي ما تعرفوش، 90,000 مرمط بالشبوبي ثاني، السومه تاعو هبال. وهذه واش وهذه يا بن ثابت شراق ريحه دير منها شوي الزبير، او دير الريحة من تاع بن ثابت، الريحة من تاع بن ثابت دير منها. ايه هاي الصباره ثاني حاضره بقوة عند بن ثابت اخويا، راهو يقول لك رحي اللوز. هذه هاي دير منها، هاي تاع بن ثابت، او دير الريحة بن ثابت، او solde madame، سومه في الشبوبي، الشبوبي يا مدام. ارحي اللوز، ارحي اللوز، ارحي اللوز يا مدامه، ارحي اللوز يا مدامه. يو المسيك ب 15,000 يا مدام، باطل بلاش تاع الشاورما. ايه دوك نغيب هيك، دوك ايه تبعني برك، دوك نغيب هيك، دوك نغيب هيك. جبنا لك مدام افكار في الشبوبي راح تعجبك، جبنا لكم حتى المساك تاع القلوب هذا مدام، سومه هبيل تاع الشاورما. كاين هذا اللي فيه 50 حبه ب 20,000 باطل بلاش يا مدام، باطل بلاش 20,000 هذا في الشبوبي. زيد نديك معايا ال marteau تاع نصات تاع الحمراء متوفر، هذا الكبيرة 20,000، وكاين الصغير تاعو 15، كاين deux modèles. هذه ثاني ventouse راهي متوفرة انا في pièces ثاني في الشبوبي، السومه تاعها 30,000 وكاينه ب 25,000 transparent. نزيد نولي لك لهنا النجمة quatre pièces راهي متوفرة، سومه هبال ب 20,000 باطل بلاش يا مدام. هذه ديروها ما تطلعش الريحة مدام، في اللافابو، في ال potager، في ال baignoire، ديري وين بغيتي، في ال salle de bain. المهم ما عندي ما نقول لك يا مدام، هذه راهي شبوبي بزاف بزاف بزاف، quatre pièces ب 20,000. نزيد نديك معايا تاع الدبشه مدام، ما كاينش ما تعرفهاش، راح تهنيك بالبزاف بال garantie. ترحي الدبشه، ترحي المعدنوس، ترحي الكرافس، المهم كل حشيش، المهم في الشبوبي. لا اله الا الله محمد رسول الله. قال لك اللي ما داتش من عندك ال frottoir راطات، صدقني عاوني فمفيض ما تتصورش شبات دعاوي الخير في هذو العشاوي. تحياتنا، كثر خيرك بالبزاف مدام يا خويا. انت قلت المجموعة تاع البرد 1200 وكي طلبت قالوا لي 1250، هو راه مشكلة مدام، انت راكي بالك تهضري على التوصيل 50,000. راه فيديو اللي حبس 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 حبس. جبنا لكم هذا الشبوبي MBC 2 حاضره هنا مدام، MBC 2 كاملة حضرناها لكم هنا. ها في الشبوبي اللي هز البرويطه، اللي هز كذا، اصحاب التوصيل 58 ولاية، عندنا التوصيل 58 ولاية. بصح شنو ما كثرتوليش partage، السلعة راهي كاينه مادام، ما كثرتيليش ال partage راح نتعب هكذا. كثروا لنا ال partage، ندير لكم سومه في الشبوبي. البارطاج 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 البارطاج، هيا الدعاوي، البارطاج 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 البارطاج. جبنا لكم فوانيس رمضان راهي متوفرة بقوة، سله 3 pièces ثاني تاع الطبق هذا في رمضان راه متوفرة بقوة. جبنا لكم ثاني ال service تاع البنه، راكم تعرفوه normalement شفتوه، كاين اللي شافتو كاين اللي ما شافتوش. ال Louis Vuitton، كاين ال presse، كاين ال service تاع الحشيش، كاين ال presse madame، كاين 3 tasses، 6 tasses، 9 tasses، 12 tasses. المهم راه متوفر بقوة. جبنا لكم هذه تاع العسل ثاني متوفرة، سومه هبيل 8000، ما تلقاها في حتى بلاصة بالسومه هذه. المهم قش الحطب راه متوفر، مغرفه Easy Piece ب 10000 مدام، 3 pièces ثاني الشبوبي هذه تلقايها منه من ب 21000. المهم انا نعرف لك برك وانتي تفكري يا مدام. نزيد نوريك حاجة في الشبوبي اللي طبق القش، ال plat تاع البيتزا حجم كبير، حجم صغير، المطلوع، طاجين تاع المطلوع، هاو ديري المطلوعه مدام، ما تحوشي ما والو، هذا يحوشي وحده. les sous-plats madame راه متوفرين بقوه، هذه les sous-plats راهي متوفرة بقوه، ثاني سومه هبال. كاين هكذا simple صغار ب 20000. ها ريحي اللوزه مدام، هكذا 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 هكذا، ما عندي ما نقول لك. طاوة اولينا ردمها لنا بن ثابت، طاوة اولينا ردمها لنا بن ثابت، 3 pièces في الشبوبي 350. ارحي اللوزه مدام، زيد ارحي اللوز هكذا madame، plateau plateau في الشبوبي يا مدام، طيبي في ال four. هذا ما كاينش ما تحتاجوش في رمضان، على بالك كاين deux modèles، كاين حجم صغير وحجم كبير. دوك نعت لكم، استناو دقيقة برك، دقيقة دقيقة دقيقه. السلام عليكم، استناو يا الله. زوج يدي بيد واحدة ما قدرتش، بيد واحدة ما قدرتش. كاين deux modèles في ال plateau madame، كثروا لنا ال partage، ال partage باه نعت لك السلعة madame. ال partage ال four، ها ال four تاع رمضان مدام. كاين ال plat، كاين ال ovale هذا وشني، كاين اللي عالي وكاين اللي قاص. السومه تاعو هبيل، ما كاينش four ما يدخلوش madame. tous les modèles السعر تاعو راه كاين 85 75. ارحي اللوز مدام، ها السومه في السبوبي. زيد نديكم معايا، غلبت على بالك، عييت اليوم، رانا في حرب، اليوم رانا في حرب. هاي تاع الفارينه مدام، الصفايه تاع الفارينه 35 35. الروبو ثاني سايوليكس راه متوفر، غول هذا مدام، 3 صوات يرحي العظم يقلبو غبره. كوكو تاع باكستان راهي متوفرة 8 litres، 6 litres تاع ترك بونيرا، la marque بونيرا. زيد نديك معايا لهنا مدام، ركزي معايا في الشبوبي. هاي سلعه sous-plat هادو 50000، كاينه ال plat، كاينه ال carré، كاينه كذا، كاين اللي سقساونا عليهم، عندهم وقت يسقسيونا عليهم وما جبناها لهم اليوم. هاي متوفره، كاينه تاع القلوبه. اليوم داروا لنا فوضى، الله غالب، انا ما قدرتش نعدل وحدي، ما قدرتش. هاي تاع القلوبه sous-plat madame، عندك باه تعدي رمضان، فيها واحد الريحة شبال، ريحه هبال هبال تسخف، تعجبني الريحة تاعها انا بالبزاف. كونسيب نخدم غير معاها هي. القرعة هادو راهم متوفرين، الباطه تاع الخياطة راهي متوفره، les colis تاع الجماعة اللي داروهم لنا اليوم راهم متوفرين. التوصيل راه متوفر 58 ولايه، نعاود نكرر نقول التوصيل راه متوفر 58 ولايه. زيد نديكم معايا البلاصة خلاف ولا لا؟ انا كيما كثرتوليش partage مانيش راح نديكم تحوسوا معايا اليوم، اليوم مانيش راح نديكم معايا تحوسوا. ما درتولناش partage راح نتهاوش معاكم اليوم. ما درتولناش حل. هذه راهو service 7 pièces راه متوفر ثاني في الشبوبي. زيد نديك la panineuse راهي متوفره، tous les modèles، حجم كبير، حجم صغير، solde هبال، سومه هبال، ما عندي ما نقول لك يا مدام. الطباسه ثاني رانا رايحين نديرو لهم سومه في الشبوبي غدوه. الخزاين راهم متوفرين ثاني كل الانواع، سواء تاع الكوزينة تاع رمضان تاع كذا. توصيل 58 ولايه، اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص. الخزاين راهم متوفرين، كاين اللي حبوا يديو من عندنا وكاين اللي حبوا يروحوا يديو من فردي ثاني، نقول لهم طريق السلامه، ماذا بها خويا يقضي منين يحب، السومه اللي تعجبو. الروبو تاع 65 الف راه متوفر، هذا spécial للثومه مدام، تاع 65 الف تاع برما، هذا على بالي بلي يساعدك بالبزاف في رمضان. جبنا لكم la série 9 pièces، هذه راهي تقولوا هاي 7 pièces، هاي كي دايرة مدام، بالك مدرقه هكذا، منين عندك la photo فيها 1 2 3 4. السومه تاعها هبال هبال هبال، 950، كانت 1250 ولا 950، كاين اللي يعرفها كاين اللي ما يعرفهاش. 950 راهي باطل بلا شي، فيها 7 pièces، حنا اللي رانا حاطين هكذا تسمى ماناش طارحينها الكل هكذا. كاينه الطاوه هذه تاع باكستان 3 pièces 240. كاينه كوكوط باكستان ثاني نفس الشيء، هذه طيب حمص زبده، فيها صفارة secours ما تكلاطيش، فيها زوج صفارات secours، كاينه هذه واحده، زوج، ثلاثه، هذو ثلاثة صفارات، وهذه صفارة secours باه ما تكلاطيش la cocotte، يوليو يديروا لها هذه، تسمى ربعه مدام. هاي سومه هبال، على بالك السومه تاعها كاينه 480، 500 تاع 7 ايطرات 500، نزيدو لها نعطيك السومه مدام 520. ها نعطيك السومه مدام، العملاق يمد السومه ما يضركش. وكاينه هذه 450، سومه تاعها ثاني هبال، 3 pièces ovale. هذا واش جابوه هنا الساسي، هذا واش جابوه هنا انت، هذا خدمته من هي. تعبت انا على بالك، تعبت الساسي وليدي، تعبت تعبت هكذا، راح نغلب نغلب بالبزاف. كاينه هذه ثاني المقله تاع باكستان، يقولوا مقلة يقولوا sauteuse. المهم التوصيل راه متوفر 58 ولايه. الكيسان ثاني راه متوفرين مدام في رمضان، راح نقلشك نديك نقلشك مدام، تتقلشي مع العملاق. زيد نديكم معايا من هنا، نزيد نديكم لل dépôt تشوفوا جديد ولا لا. البارح اتصلت هزت عليا مرأة، يا مدام انا مدايرين مرأة، مدايرين طفلة تخدم مع النساء. porte-louche porte-louche يا مدام، هذه راهي يعني اللي ما دارتش هذه يا مدام راح تندم. السومه تاعها 5000، يعني ما تلقايها في حتى بلاصه، منها porte-louche ومنها تاع المغط، تقدري ديري فيها المغط تاع المقله. كاين اللي يقول لك ندير فيها المغط تاع المقله، نقولوا سهلة مرة، هاو كيف دير، هاي كيف ديري المغط تاع المقله. كاين اللي حب دير les louches وكذا ومن هي. les louches هام كيف يجيو، هام les louches كيجيو، يجيو هكذا. تبعيني مليح مالا، هكذا باه ما تفسدش الماكله، d'accord؟ باه ما تفسدش الماكله يديروا les louches تاع الحديد، تاع الحطب. جبنا لك ال ventouse تاع ال frottoir madame، متوفر، السومه تاعو 10000. ventouse تاع ال frottoir، تاع ال balai، manche à balai، تاع ال fouet تاع البيض، تقدري ديريه في الكوزينه، ديريه في salle de bain، ديريه في toile مورا الباب، juste ديري بغيتي في دخله تاع الباب. المهم ما نعرفش خير منك يا مدام، ديما نقول لك ما نعرفش خير منك، لاخاطر راكش كيما نقولوا حنا كاين حوايج تاع الامهات مش تاعنا حنا. كاين هذا الالومنيوم انا جبناه 5 مترات doré 55000. l'argenté ثاني نفس الشيء 5 مترات. كاين الطبق هذا solde 45000، سومه هبير قل من الجملة مدام. الجملة تلقيه يدير 50000، 52000، عند العملاق 45000. هاو بن ثابت، l'équipe حاضر. اخويا بن ثابت، وين راك هارب؟ قول لهم السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم، قول لهم السلام عليكم. يا بن ثابت حاضر فيها، راه يطرح في الباطا تاع الحوت، راهي متوفره. كاينه deux pièces، ال une pièce، كاينه ال pièce الصغيرة هذه يا مدام. هذه نتقاتلوا على جالها باه نجيبوها، هذه تلقاها غير عند العملاق مدام. هذه وهران كامله، الجزائر كامله، تلقاها غير عند العملاق. سومه هبال 10000، 3 pièces. كاين اللي يحب يدي une pièce، كيما يحب يدي. روح بن ثابت، تسكل على ربي، روح سمي بسم الله برك، قول الله اكبر، قول الله اكبر بن ثابت. زدنا جبنا لكم les chopes، هذه يقلشك مدام، العملاق يقلشك. 4 pièces ب 10000، يعني ما يسمى هبال مدام. 4 pièces، مغرفه هذه تلقاي الحبة ب 10000 منه من عند العملاق. 4 pièces ب 10000، سومه هبال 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 هبال. العلب تاع رمضان وكذا ومنه من هي، بلا ما نقول لك راهم متوفرين les modèles الكل، كاع راهم متوفرين. دوك نزيدو نطرحو لك les modèles جدد اللي دخلوا تاع السنة تاع شعبان. نزيد نعت لك هذا ال porte، مش عارف يقولوا porte-bol، يديروا فيه les bols مدام. نقول لك ديري هنا كذا فوق ال potager وديري فيه les bols، ديري فيه ستة سبعة، يساعدك بزاف هذا مدام، عملي، تديه وتدعيلي. يقولوا ناس بكري يقولوا فيه رف تجفيف اطباق الصحون. هاو كي دايرة الفوطو تاعو مدام، باه ما تغيبلكش. السومه تاعو راهي سومه هبال، باطل بليش مدام، باطل بليش. المهم نعتنا نشوفوا طباسه مدام، طباسه راهو عالم. واش نعت لك؟ واش نخلي؟ انا نعت لك تاع الحبوب، العلب تاع الحبوب تاع الفريك، ديري فيه الفريك. نعت لك حاجة شابه مدام باه ديري فيها البوراك. هذه اللي ما عندهاش في الدار مدام راح تقعد تعاني وما يجيهاش البوراك مليح. هذو تاع الشرق صحاب 36 يديهم علينا بالبزاف، هذه يديهم علينا بالكمين. طارف، عنابه، surtout العنابه يخدموا معنا بزاف. هذه يديروا فيها البوراك مدام باه يعرق، هما يقولوا يعرق البوراك، يعرق وكي يطيب ما يطيبش مطرطق، ما يطيبش يابس مدام، يطيب طري اذا كان شايفتو. وهذيك ça dépend على العجنه، على كذا منه من هي، ما نعرفش خير منك مدام. نزيد نعت لك ثاني كيف تعجني، ما نعرفش خير منك الامورات هذيك. mais انا نولهك برك، نولهك باللي راه كاينه علبة تاع بوراك سومه هبال، تلقاها غير عند العملاق. PP 5، كاينه ال PP 5 و PP 2، ما تغلطوش، PP 5 و PP 2، يعني كاين اللي يديروا فيها الماكلة وكاين اللي مش تاع ماكله مدام. انا ننصحك بال PP 5 ونخدم غير ال vierge تما، غير حاجة l'original. وراهم الخياطات، الامهات، الانسات، الخالات، العمات، الجدات. هذه الباطه راهي نداء لكل الامهات. شوفوا نوصي الامهات، الخالات، العمات، الجدات، راهي تستاهلها بالبزاف. هذه علبة جد عمليه، جد عمليه، تلقاها غير عند العملاقة مدام العلبة هذه. زيد نعت لك porte-épices مدام، هذه راهي دايرة حاله على بالك. porte-épices هذه ما عندهاش في الدار راح تعاني شوية من les épices وكذا ومنه من هيه، بلا ما نقول لك. هذه راهي affaire في الشبوبيه مدام، فيها trois couleurs، ال couleur خيري اللي تحب، معاها مغرفه هاكي دايره. ما لقيتش كان نعت هيك، ها علبة هذه تاع les épices، بلا ما نعرفش خير منك مدام. بلا ما هذه قطاعه كذا من هي قطاعه وعندها قجر، هذه ها تاع سفاري كوك. المهم سلعه في الشبوبيه مدام، ها بلا ما نقول لك سلعه في الشبوبيه. الامهات لازم الكل يتولهوا معنا ويكثروا لنا ال partage باه يساعدوا بعضهم. الحاضر يعلم الغايب مدام، الحاضر يعلم الغايب. العملاق راهو يجيب لك في حوايج عمليين في الشبوبي، سومه هبال بلا ما نقول لك. نزيد نوصيك مدام، كاينه واحد ال cordon هكذا مع مساسك spécial تا يجيو غير مع هذه السومه هبال 25000 بعد ما كان 55. مليحة للامهات، يساعدهم بالبزاف. اصحاب الباطيمات دعيو ربي ان شاء الله الناس الكل تدي ان شاء الله. الباطيمات اللي راهم معنا في ال live ان شاء الله كاع يديو، كاع يديو ان شاء الله. بن ثابت ادعي لهم، ادعي لهم، ادعي لخالتك، ادعي لخالتك. قال لك دعاؤك لاخيك بظهر الغيب صدقه ودعاء مستجاب. قال لك كاين ملك مساميك مدام، يقولوا كاين ملك مساميك، كل ما تدعي الواحد بظهر الغيب تدعي له بحاجة مليحة والله كذا والله منه من هي، بلا ما نقول لك تدعي له الملك هذاك يقول لك ولك بالمثل. تسمى يعني ولك بالمثل، يعني دعاء مستجاب الشك. انا نقول اللي راه معنا في ال live ان شاء الله ربي كاع يرزقهم بالحلال ويرزقهم بالبابر بالسيميات بالكماين. هاو الملك هذاك مساميني déjà ويقول لي ولك بالمثل. قول من ذيبتها. ربي ما فيه غير الخير. قول طمعه في ربي خير حلال. زيد جبنا لكم العلبة هذه top chef، راهي متنوعة من كل موديل مدام. هز على البله مدام، هاو اللوزه مدام، اللوزه madame top chef ب 15000، يعني سومه في الشبوبيه مدام ما تلقاها في حتى بلاصة. وزيد جد عملية والغلق تاعها راح يكون باحكام. نزيد نشرح لك ولا لا؟ ما كله نشرح لك، ما نعرفش خير منك. الباطه تاع ال porte-manger هذه تاع كي تاع l'omo تاع كذا تاع ال salle de bain راه متوفر. بن ثابت راه متوغل منا، ها بن ثابت متوغل من كذا من هي porte-épices راهي متوفرة مدام. هذه تاع l'étage سومه بال 55000 sur place، توصيل 58 ولاية بلا ما نقول لكم. اصحاب الجملة يتصلوا بالخاص. هاي porte-épices راهي هذه الايامات راهي حاضره غير تاع رمضان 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 رمضان. ايه هي بن ثابت. زيد زيد نديكم معايا. زيد اللي ما عندهاش l'hachoir هاي مدام مخ في رمضان، على بالي باللي كاع نحتاجوه، كاع نحتاجوه. وزيد نحتاجو هذا ثاني طاس تاع الميكروويف سومه هبال، طاس تاع الميكروويف راه سومه هبال. زيد نوصيك مدام، هذا الطاس جد عملي، اللي ما عندهاش الطاس هذا ما عندي ما نقول لها. surtout الطاس هذا جد عملية مدام، ننصحك به بالبزاف. السومه تاعو راهي هبال. كاين هكذا بالالوان، كاين هكذا عنده الذراع يساعد الامهات، الامهات يعجبهم بالبزاف. السلام عليكم. رحايه تاع غرس راهي متوفرة مدام. كاينه اللي يحب ياكل اللحم frit، هذه 20000. الباطه تاع ال four راهي متوفرة. الباطه تاع ال four تاع ماجور برك تاع ام وليد اللي خلاص لنا الله غالب ما قدرناش نحضروها. المصنع قال لك خلاص les l'emballage منين نجيبوه منها. كاينه سلعه ما نصوروهاش لاخاطر راكش مدايرين فيها buzz buzz مدام، رايحين يسينياليونا كون نعتوها لكم. نعت لك غير الرحايه تاع اللحم مدام. هاي الرحايه تاع اللحم كاينه ال 10 رقم 10 دير 150000. كاينه ال 8 رقم 8 مدام راهم يقولوا دير 140000. رحي اللوز، رحي اللوز يا صديقي. كاين ميزان هذا digital iPhone يعيطوا له، السومه تاعو هبال، يجيب ريال حتى الذب ويوزنوا مدام بال garantie. كان يدير 250 قلبناه ب 100000، سومه هبال ما تلقيه لا من لا منا مدام. السومه هذه الميزان تاعنا هاو ثاني هذا يجيب شعره يوزنوا به حتى الذهابه. كاين واحد الذهابه ومعنا لهنا ثاني وزن بيه اخويا وقال لي بال garantie japonais، mais هو يخدم به بزاف حوايج خفاف. المهم نزيدو نعتوكم الميزان، طاس تاع التاي كذا منو من هي. la série هذه راهي متوفرة ثاني سومه هبال، تجي 3 pièces هكذا. كنا حاطينها 1200 قلبناها ب 900، بقات حبه الاخرى 900000، حبه الاخرى، حبه الاخرى مدام. الزنزله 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 الزنزله، الرعده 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 مدام. تضرب الرعده تولي مليح. هاي تضرب في الرعده مدام، هاي تضرب في الرعده. هاو plat بيتزا حجم كبير سومه هبال ثاني بلا ما نقول لك مدام. ما نوصيكش وبال garantie ما يتقشرش وما يبوطش مدام، بال garantie سومه هبال 20000 باطل بلاش مدام. جبت لك fouet يا مدام، هاو ب 10000 fouet ب 10000 باطل بلاش، ب 10000 مدام تلقاه باطل بلاش 10000. جبت لك تاع les épices هذه ثاني راهي متوفرة، الامهات كل يعرفوها سومه هبال ب 20000. شتيوها العجايز بزاف هذه مليحة العجايز، ما نقول لكمش واش اللي خدموا بها. هاي الحاجة porte-épices هذه نقولوا مغرفه تاع les épices ونقولوا porte-épices. غلبت تامنوني بالله غير غلبت، فشلت على بالك غلبت مدام. انا نقول لكم خاوتي السلام عليكم، تحياتنا. اللي بغى يسقسي على المحل راح نقولوا له عملاق البلاستيك راه معروف 58 ولاية. اللي بغى تسقسي دوك يعاونوكم الاخوات اللي هنا، بالك يعاونونا كاينين حباب ربي خاوتنا، دوك يعاونوكم يوري لكم البلاصة اللي هو تول الاستعجالات. كما نقولوا حنا عندنا مستشفى فريد في العلمه، ما عندنا الزوج يقولوا له سرب الخثير. جاوبني على السلال غدوه نجاوبك الام ام ملاك، غدوه نجاوبك. غلبت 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 اختي غلبت، راح نطيح نرقد مدام. نوصيك ثاني نعت لك واحد الحاجة اللي هي في الشبوبي، اللي ما عندهاش في الدار. هذه نقول لك حاجة، اسمح لي والله غير اسمح لي، اي في يدي سير كنت نخدم بيد واحدة الله غالب ما لقيتش كيفاش التصوير. اللي ما عندهاش هذه يا مدام راح تقعد تعاني، سوا في الغسيل سوا مانيش عارف كيفاش كذا منو من هي. هذه تعمريها ازيز مدام، ازيز وتخلي ال joint هذا يلعب يمشي ليزيز، ومن بعد t'appuies بط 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 t'appuies ليزيز يصوتي. السومه تاعها مدام باطل بلاش يا مدام، باطل بلاش 25000. هذه منو من تلقاها في la Chine ما دارتهاش 25000، la Chine ما دارتهاش. دير 3 رومنبي، 3 رومنبي تضربها في 32 تروح لك 18200. ايه اسمع ابني، هذا وراو الشحن تاعها مدام، وراو كذا وراو كذا، تروح لك قول قداه 26000، 26، 27، هذه هي ف la Chine. لا هنا تلحق بالشحن تاعها قول واحد 28، 29، عند العملاق ب 25. يعني بقات كرتونة الاخرى سولديناها. الله يا كريم. porte-épices راهي متوفرة ثاني ومدايره buzz madame. porte-épices اللي يعجبني هذا ال sous-plat، هذا يعجبني في رمضان، نحطو توالي في البيرو ونفردو بالماء، تضرب واحد الريحة تقول تقيس في l'estomac. الريحة تاعو ريحه نموت عليها. شتو شكون اللي يعرف الريحة تاع المطر؟ كاينه واحد الريحة ما قدروش يصنعوها العلماء، même باري زعما معروفة بالريحه وما قدروش يصنعوها، هي الريحة تاع الله عز وجل. يقول لك رب العالمين كي تصب المطر ما كاينش، même نتوما ملاحظينها، ممكن تعقب علينا وهي بديهي وما نفيقولهاش. شفت كي يعود يصب المطر، كي يسرد التراب يتشمخ، تضرب واحد الريحة هكذا باهيه وتقيس الشخشوخه وخلص شعبان. ايه يا عبدو، قال لك الساسي غدوه تاكل شخشوخه ولا غير غدوه، غدوه ولا غير غدوه تاكل شخشوخه. المهم الريحة تاع المطر كي تضرب تشم واحد الريحة شابه. même هذه يا مدام، ها ال sous-plat هذيك ثاني l'original كانت دير 90، 100، 110، نصل دينار ب50,000. حوايجك ما شاء الله، تحياتنا، كتر خيرك سلطانه ساره لوطا، تحياتنا خاوتي، كتر خيركم بالبزاف، تحياتنا للكل. رانا جبنا لكم سلعه في الشبوبي متوفرة من كل انواع، les porte-manger تاع الهوم لايف راهي متوفرة بقوه. زيد نعت لكم الكيسان تاع القلوبه، ها الكاس تاع القلبه مدام 35,000 عند العملاق، سومه هبال. la quantité تدي ب la quantité، تدي كيما تحبي يا مدام. جماله ماذا بهم، مرحبا بهم بالجميع. خاوتي نقول لكم السلام عليكم، تحياتنا لكم، السلام عليكم.